السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم آلاء من قناة تاليا كروشيه. رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. في فيديو اليوم إن شاء الله رح ننفذ مع بعض ميدالية الأرنوبة. شوفوا ما أحلاها، شوفوا التفاصيل، الفستان. وإن شاء الله في الفيديو القادم رح أشتغل معكم ميدالية الأرنوب. بالنسبة للتفاصيل بنات رح يكونوا نفس الأذنين، نفس الرأس، وأيضا نفس الإيدين، لكن في اختلاف بسيط في الجسم لحتى نعمل ملابس الأرنوبة أو ملابس الأرنوب. يعني الجزء القادم فقط رح أشتغل معكم تفاصيل الجسم، وباقي الأجزاء رح تكون تكرار لهذا الجزء. الأدوات والمستلزمات اللي مطلوبة منا لحتى نشتغل ميدالية الأرنوبة. بالنسبة للون الجسم بنات أنا استخدمت خيوط يارن آرت جينز. إذا متوفر عندكم خيوط أليزا كوتون جولد أو أي خيط مشابه لإلهم تقدروا تستخدموهم. استخدمت اللون البيج رقمه 5، وبتقدروا تشتغلوا باللون الأبيض. بالنسبة للفستان رح أشتغل الفستان باللون البنفسجي. هاي بالنسبة للخيوط. أيضا بنات رح نحتاج إلى سنارة رقم 2، مقص وإبرة تنظيف، ورح نحتاج حلقة ميدالية، وكمان رح نحتاج إلى عيون سيفتي. مقاس العيون 8 ملم. إذا متوفر عندكم 6 ملم بتقدروا أيضا تستخدموها. رح نحتاج أيضا بنات إلى لاصق. هذا اللاصق لحتى نثبت الفيونكة، وكمان رح نحتاج إلى خيط تطريز لحتى نعمل الحاجب والفم. إذا متوفر عندكم خيط تطريز باللون الأسود أيضا تقدروا تستخدموه. آخر شي بنات رح نحتاج إلى فايبر لحتى نحشي فيها جسم الدمية. ورح أعطيكم المقاس قبل ما نبدأ في التطبيق. المقاس من أعلى الرأس إلى أسفل القدم 13 سنتي. مقاسها جدا مناسب للميداليات، كتير حلوة ومرتبة. فإن شاء الله رح ننفذهم مع بعض لحتى يكونوا هيك كابلز. خلونا ننتقل الآن على طول إلى التطبيق. رح نبدأ في باترون الرأس ونعمل دائرة سحرية. نشتغل جوا الدائرة 6 غرز حشو. ننتبه بنات لازم نشتغل بغرزة الحشو الإكس، وغرزة الحشو الإكس لازم تكون السنارة فوق الخيط. اشتغلت 6 غرز حشو جوا الدائرة. خيط البداية راح أسحبه لحتى أغلق مركز الدائرة. قبل ما أنتقل إلى السطر الثاني راح أضيف علامة لأنه راح يكون الشغل حلزوني. الآن السطر الثاني راح يكون تزايد في كل الغرز. كل غرزة راح تقابلنا راح أدخل فيها السنارة وأشتغل فيها غرزتين حشو في نفس المكان. كملت بنات السطر الثاني، عدد الغرز في نهايته 12 غرزة حشو. راح أنتقل الآن إلى السطر الثالث. السطر الثالث راح يكون عبارة عن غرزة حشو واحدة واللي بعدها تزايد. راح أكررها لنهاية السطر حشو تزايد وأرجع لكم إن شاء الله. كملت السطر الثالث، عدد الغرز في نهايته 18 غرزة حشو. الآن راح ننتقل إلى السطر الرابع وراح أشتغل 2 حشو تزايد، 1 2. بعد 2 الحشو راح نشتغل تزايد. راح أكررها لنهاية السطر 2 حشو تزايد وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات السطر الرابع 2 حشو تزايد، عدد الغرز في نهاية السطر 24 غرزة حشو. نرجع العلامة وننتقل للسطر الخامس. في السطر الخامس راح نشتغل من البداية 1 2 3. بعد ال3 حشو راح تكون عندي تزايد. راح أكررها لنهاية السطر 3 حشو تزايد وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات السطر الخامس 3 حشو تزايد. بعد هيك راح ننتقل إلى السطر السادس والسابع، سطور ثابتة. عدد الغرز انتهت معي في السطر الخامس 30 غرزة حشو. الآن بنات راح أشتغل السطر السادس والسابع سطرين ثبات
بدون تزايد أو تناقص. فقط كل غرزة راح تقابلنا راح نشتغل فيها غرزة حشو واحدة. راح أكمل سطرين الثبات وأرجع لكم إن شاء الله. كملت السطر السادس والسابع سطور ثابتة. راح أرجع العلامة وأنتقل إلى السطر الثامن. في السطر الثامن راح نشتغل 4 حشو تزايد، 1 2 3 4. بعد 4 حشو راح نشتغل غرزة فيها غرزتين حشو. راح أكملها لنهاية السطر 4 حشو تزايد وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات السطر الثامن 4 حشو تزايد. عدد الغرز في نهاية السطر 36 غرزة حشو. الآن راح أرجع العلامة وراح أنتقل إلى السطر التاسع والعاشر وال11 راح يكونوا سطور ثابتة. راح أشتغل 3 سطور ثبات وأرجع لكم إن شاء الله. كملت 3 سطور ثابتة وما زالت عدد الغرز 36 غرزة حشو. راح أرجع العلامة وأنتقل إلى سطر 12. في سطر 12 بنات راح نشتغل من البداية 5 غرز حشو، 1 2 3 4 5. بعد ال5 حشو راح نشتغل تزايد وراح أكررها لنهاية السطر 5 حشو تزايد وأرجع لكم إن شاء الله. كملت السطر بنات 5 حشو تزايد. عدد الغرز في نهاية السطر 42 غرزة حشو. راح أرجع العلامة وراح أشتغل الآن سطور ثابتة من سطر 13 إلى سطر 15، 13 14 15. 3 سطور ثبات أيضا بدون تزايد أو تناقص. راح أكملهم الثلاث وأرجع لكم إن شاء الله. كملت 3 سطور ثابتة. شوفوا كيف صارت. الآن بنات قبل ما ننتقل إلى سطر 16 أسحب الخيط شوي للأعلى لحتى أركب مكان العيون. العيون راح تكون بنات ما بين السطر 12 و13، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. هاي السطر 12 وهي 13. من البداية بنات راح نختار الغرزة اللي راح يكون فيها العين، راح نحطها ما بين غرزتين تزايد اللي هو سطر 12. هاي الغرزة اللي كانت فيها التزايد راح هيك أفتحها بالسنارة شوي وراح أحط لها العين بهاي الطريقة. والعين الثانية راح تكون بعد 1 2 3 4 5 والتزايد اللي راح يقابلني الثاني راح أحط العين الثانية. شوفوا وهيك بتكون العين صارت جاهزة. شايفين بنات؟ راح أقفلهم وخلص هيك صاروا جاهزين. راح أنتقل الآن إلى سطر 16. أرجع العلامة وراح نبدأ في التناقصات. في سطر 16 راح نشتغل من البداية 5 غرز حشو، 1 2 3 4 5. بعد ال5 حشو راح نشتغل التناقص المخفي بنات. حلقتين الأمامية من الغرزتين أسحب غرزة الحشو وراح أكررها لنهاية السطر 5 حشو تناقص وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات سطر 16 5 حشو تناقص كررتها 6 مرات. عدد الغرز في نهاية السطر 36 غرزة حشو. راح أنتقل الآن إلى سطر 17 وراح أشتغل من البداية 2 حشو، 1 2. بعد الاثنين الحشو راح نشتغل تناقص. راح أكررها لنهاية السطر 2 حشو تناقص وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات سطر 17 2 حشو تناقص كررتها 9 مرات. عدد الغرز في نهاية السطر 27 غرزة حشو. الآن راح أنتقل لسطر 18
وراح أشتغل من البداية غرزة حشو واحدة واللي بعدها تناقص. راح أكررها لنهاية السطر حشو تناقص وأرجع لكم إن شاء الله. كملت سطر 18 حشو تناقص، كررتها 9 مرات. عدد الغرز في نهاية السطر 18 غرزة حشو. الآن خلصنا من باترون الرأس. على أول غرزة حشو رح نعمل منزلقة اللي هي مكان العلامة، ورح أقص الخيط على مسافة قصيرة. أنا بترك مسافة طويلة في الجسم لحتى نخيط. الحمد لله خلصنا. الآن بنات رح أحشيها فايبر منيح وأرجع لكم إن شاء الله. وهيك الرأس صارت جاهزة. رح أتركها على جنب ورح نبدأ في باترون الأذن. في البداية بنات باترون الأذن رح نبدأ بدائرة سحرية، ورح أشتغل جوا الدائرة 6 غرز حشو. 1. اشتغلت جوا الدائرة 6 غرز حشو. خيط البداية رح أسحبه لحتى أغلق مركز الدائرة. والآن رح أرجع العلامة وأنتقل للسطر الثاني. في السطر الثاني رح أشتغل حشو واللي بعدها رح تكون تزايد لنهاية السطر، تكرار حشو وراها تزايد. كملت السطر الثاني بنات حشو تزايد. عدد الغرز في نهاية السطر 9 غرز حشو. رح ننتقل الآن للسطر الثالث ورح أشتغل من البداية 2 حشو. 1 2. بعد الاثنين الحشو رح نشتغل تزايد غرزتين حشو في نفس المكان لنهاية السطر. كملت بنات السطر الثالث 2 حشو تزايد وعدد الغرز 12 غرزة حشو. الآن رح أرجع العلامة وأشتغل 3 سطور ثابتة بدون تزايد أو تناقص. السطر الرابع الخامس والسادس سطور ثابتة وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات 3 سطور ثابتة. رح أنتقل الآن إلى السطر السابع. في السطر السابع من البداية رح نشتغل 2 غرز حشو. بعد الاثنين الحشو رح نعمل تناقص. رح أكررها لنهاية السطر 2 حشو تناقص وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات السطر السابع. عدد الغرز في نهاية السطر 9 غرز حشو. كررت 2 حشو تناقص 3 مرات. الآن هون مكان العلامة رح نعمل منزلقة، وبدون ما أرتفع سلسلة رح أقص الخيط على مسافة طويلة لحتى أترك مجال للخياط الأذن في الرأس، وأيضا لحتى أترك مجال لعمل حلقة الميدالية في أعلى الرأس. وهيك الأذن صارت جاهزة. أنا هون جهزت القطعة الثانية مسبقا. من الأذن رح نحتاج 2. رح أتركهم على جنب ورح ننتقل لباترون اليد. أيضا رح نشتغل باترون اليد بنفس لون البشرة في البداية أو اللون الأبيض. رح نبدأ بدائرة سحرية ورح نشتغل جوا الدائرة 6 غرز حشو. اشتغلت جوا الدائرة 6 حشو. خيط البداية رح أسحبه لحتى أغلق مركز الدائرة. أول غرزة حشو رح أغلقها بمنزلقة وأرتفع سلسلة، ما رح أحط علامة في اليد. السطر الثاني رح أبدأ من مكاني غرزة حشو واحدة واللي بعدها تزايد. رح أكررها لنهاية السطر حشو واحدة واللي بعدها تزايد. كملت السطر الثاني بنات حشو تزايد. الآن على أول غرزة حشو رح أعمل منزلقة وأرتفع سلسلة، ونشتغل السطر الثالث الرابع والخامس سطور ثابتة بدون تزايد أو تناقص. فقط كل غرزة رح تقابلنا رح نشتغل عليها غرزة حشو واحدة. رح أكمل 3 سطور ثبات وأرجع لكم إن شاء الله. كل سطر بنات لازم تغلقوا بمنزلقة وترتفعوا سلسلة.
أكمل وأرجع. كملت 3 سطور ثابتة. آخر غرزة بنات اشتغلتها راح أفتحها وأدخل عليها لون الفستان. بعد ما دخلتها على أول غرزة حشو راح نغلق فيها بمنزلقة وأرتفع سلسلة، وهاي الخيوط لون البشرة مع لون الفستان راح نربطهم وندخلهم جوا اليد. والآن بلون الفستان راح نشتغل سطر واحد ثابت بدون تزايد أو تناقص. من مكاني راح أدخل سنارتي، أشتغل أول حشو وأكمل لنهاية السطر سطر ثابت وأرجع لكم إن شاء الله. كملت سطر ثابت بلون الفستان. على أول غرزة حشو راح أعمل منزلقة، وقبل ما أقص الخيط بنات راح أغلق الطرفين مع بعض. شوفوا أعمل هيك، سنارتي راح تكون على يميني والطرفين هيك، راح أغلقهم ب4 غرز حشو. 1 2 3 4. وهيك اليد صارت جاهزة. أقص الخيط على مسافة شوي طويلة لحتى أترك مجال للخياطة. رح نحتاج من اليد قطعتين، أنا هون جهزت القطعة الأولى مسبقا، شوفوا ما أحلاها. أيضا رح نتركها على جنب، ورح نبدأ الآن بنات في باترون الجسم. باترون الجسم رح يبدأ في الأقدام بلون البشرة أيضا بنفس اللون، مو مثل الأرنوب رح يكون لباس، لا، رح نبدأ على طول في باترون القدم. باترون القدم رح يبدأ بالسطر الأول دائرة سحرية، ورح نشتغل جواتها 6 غرز حشو. رح أسحب خيط البداية لحتى أغلق مركز الدائرة، ورح أضيف العلامة. السطر الثاني بنات رح يكون عبارة عن تزايد في كل الغرز، كل غرزة رح تقابلنا رح نشتغل عليها غرزتين حشو. أكمل السطر الثاني تزايد في كل الغرز وأرجع لكم إن شاء الله. كملت السطر الثاني تزايد في كل الغرز، عدد الغرز 12 غرزة حشو. الآن رح أشتغل بنات 5 سطور ثابتة من سطر 3 إلى سطر 7. 3 4 5 6 7. رح أشتغل 5 سطور ثبات وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات 5 سطور ثابتة. إذا كانت هاي أول قدم مكان العلامة رح تعملوا منزلقة وتقصوا الخيط على مسافة شوي طويلة. شوفوا بنات هاي القدم الأولى أنا جهزتها مسبقا، مكان العلامة منزلقة وقصيت الخيط على مسافة شوي طويلة لحتى إذا كان في أي فراغ ما بين الأقدام نخيطه في الإبرة، فهيك بيكون شكلها مرتب وأنظف. الآن القدم اللي لسه موصولة في الطبي يعني القدم الثانية، بدون ما أرتفع سلسلة ولا أعمل منزلقة على القدم، على طول رح أخذ القدم الأولى. القدم الأولى هاي المكان اللي عملت عنده المنزلقة صح؟ أرجع للخلف 3 غرز، 1 2 3. في الغرزة الثالثة اللي رجعتها أسحب منها الخيط وأعمل منزلقة وأرتفع سلسلة. بعد هيك بنات من مكاني رح أبدأ في أول غرزة حشو، الغرزة الثانية والغرزة الثالثة، وهذول الغرز اللي أنا رجعتهم للخلف. الغرزة الرابعة رح تكون هي الغرزة اللي عملنا عندها منزلقة، هاي الغرزة الرابعة. أخذ هذا الخيط معي لحتى أوصله لمنتصف القدم. بعد 4 حشو هاي 5 6 7 8 9 وهي الغرزة العاشرة. اشتغلت 10 حشو. آخر غرزتين رح أشتغل فيهم تزايد، كل غرزة رح أعمل فيها غرزتين حشو، وهيك بتكون عندي انتهت القدم الأولى. أعدلها بنات عفوا. وهي آخر غرزة رح أشتغل فيها غرزتين حشو في نفس المكان، ورح يكونوا
آخر غرزتين اشتغلناهم تزايد. الآن على طول بنات راح أنتقل، هاي خلص خيط اللي تركته في القدم راح أتركه لحتى أخيط فيه في النهاية إذا كان في فراغات. على طول بنات القدم الثانية أول غرزة حشو راح تقابلني على السطر راح أدخل فيها السنارة. وانتبهوا بنات، هاي هون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، هاي أول غرزة راح تقابلني في السطر أشتغل فيها تزايد. هاي 1 وهي 2، والغرزة اللي بعدها أيضا تزايد. فهيك بكون عملت تزايد في القدم الأولى وتزايد في القدم الثانية، ورح أكمل الآن 10 حشو لنهاية السطر. 1 وهيك بكون اكتمل عندي السطر الثامن. 10 حشو على القدم الأولى و2 تزايدات، هيك صاروا 14، و10 حشو على القدم الثانية و2 تزايدات 14، فعدد الغرز في نهاية السطر الثامن 28 غرزة حشو. الآن على أول غرزة حشو رح أعمل منزلقة بهاي الطريقة وأرتفع سلسلة، ورح أشتغل بنات 3 سطور ثابتة، السطر التاسع والعاشر والحداش. كل سطر رح نشتغله رح نعمل منزلقة ونرتفع سلسلة. رح أكمل 3 سطور ثابتة وأرجع لكم إن شاء الله. كملت 3 سطور ثابتة. الآن بنات آخر غرزة رح أفتحها، ما رح أكملها بلون البشرة، رح أدخل عليها لون الفستان. خلصنا الحمد لله من لون البشرة. خلص أسحب خيط الفستان على أول غرزة حشو، رح أعمل منزلقة بلون الفستان وأرتفع سلسلة. وهي خيط البشرة اللي بنشتغل فيه رح أقصه بسم الله وأربطه مع لون اللي دخلناه جديد. والآن بنات قبل ما أنتقل لسطر 12، شايفين هذا الخيط اللي تركناه في القدم، رح أدخله على الإبرة وأخيط الفراغ اللي موجود ما بين الأقدام بهاي الطريقة. بنات جدا سهلة هيك. آخذ الإبرة للأسفل وأحاول أخفي هاي الفراغ بالخياطة. وهيك صارت جاهزة. أكمل الآن بنات سطر 12. سطر 12 رح أشتغل سطر ثابت بلون الفستان، أول غرزة من مكاني أشتغل أول حشو، وهكذا رح أكمل لنهاية السطر سطر ثابت باللون الفستان. أكمل وأرجع. كملت بنات سطر ثابت بلون الفستان الجديد. الآن خلص ما رح أغلق بمنزلقة، رح أرجع للعلامة. بتحبوا تكملوا على منزلقة كملوا، أنا رح أحط العلامة وأشتغل الآن بشكل حلزوني. السطر 13 رح أشتغل أيضا سطر ثابت لكن في الحلقات الخلفية. رح أترك الحلقات الأمامية بنات لحتى نكون عليها الفستان. الحلقات الخلفية ما رح أخذها لحالها، رح أخذ معها الحلقة اللي بتكون تحتها. شوفوا بنات صح، كل حلقة هاي أوضحها لكم بالإبرة. شوفوا هاي الحلقة الخلفية، هاي الأمامية صح، وهاي الخلفية، وهي الحلقة الصغيرة اللي بتكون
تحت الحلقة الخلفية. شايفين هاي الحلقة الخلفية وخلف الخلفية. رح ندخل السنارة تحت هذول ونترك فقط الحلقة الأمامية لحتى نشتغل عليها الفستان. فعلى طول في أول غرزة رح آخذ الحلقة الخلفية والحلقة اللي بتكون تحتها، شوي بتكون مزعجة لكن لازم تعملوها لحتى ما يتشكل فراغ ما بين الغرزة والغرزة. وأبدأ بسطر ثابت بالحلقات الخلفية وآخذ الحلقة اللي تحتها. أكمل بنات السطر ثابت وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات سطر 13 سطر ثابت في الحلقات الخلفية. أرجع العلامة وأنتقل إلى سطر 14. في سطر 14 أيضا بنات رح يكون سطر ثابت لكن في الحلقتين عادي. أدخل سنارتي تحت الحلقة كاملة، تحت الغرزة كاملة عفوا، وأشتغل غرزة حشو لنهاية السطر سطر ثابت بدون تزايد أو تناقص. أكمل السطر الثابت سطر 14. عدد الغرز ما زال 28 غرزة حشو. أكمل وأرجع. كملت بنات سطر 14 سطر ثابت. الآن رح أرجع العلامة وأنتقل لسطر 15. في سطر 15 من البداية رح أشتغل 5 حشو، 1 2 3 4 5. بعد ال5 حشو رح نشتغل تناقص، رح أكررها لنهاية السطر 5 حشو تناقص وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات 5 حشو تناقص. عدد الغرز في نهاية السطر 24 غرزة حشو. رح أنتقل الآن لسطر 16. في سطر 16 من البداية رح أشتغل 2 حشو، 1 2. بعد الاثنين الحشو رح نشتغل تناقص، رح أكررها لنهاية السطر 2 حشو تناقص وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات سطر 16 2 حشو تناقص. عدد الغرز في نهاية السطر 18 غرزة حشو. ننتقل الآن لسطر 17. في سطر 17 رح أشتغل سطر ثابت في الحلقات الخلفية. على طول أول غرزة رح تقابلنا أخذ فقط الحلقة الخلفية وأشتغل غرزة حشو. الحلقات الأمامية رح نتركها بنات لحتى نشتغل قبة الفستان. شايفين هيك كشكش بسيط. فرح أكمل سطر ثابت في الحلقات الخلفية وأرجع لكم إن شاء الله. كملت سطر 17 سطر ثابت في الحلقات الخلفية. رح أرجع العلامة وأنتقل إلى سطر 18 والأخير الحمد لله. سطر 18 رح نشتغل أيضا سطر ثابت لكن في الحلقتين عادي. كل غرزة أدخل السنارة من تحتها كاملة. أكمل السطر ثابت وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات سطر 18 سطر ثابت في الحلقتين عادي. عدد الغرز ما زال 18 غرزة. الآن مكان العلامة رح أعمل منزلقة ورح أقص الخيط على مسافة طويلة للخياطة. بسم الله. وهيك الحمد لله خلصنا من باترون الجسم. الخيط هذا رح أسحبه للأعلى والعلامة خلصنا منها. الآن بنات رح أحشيها فايبر منيح وأرجع لكم إن شاء الله. وركزوا على منطقة الأقدام ما تكون فيها طراوة، انتبهوا يكون الحشو متناسق. أكمل وأرجع. وهيك صارت جاهزة حشيتها منيح. الآن بنات رح أرجع للحلقات الأمامية اللي تركتهم. رح يكون الجسم من عندي والأقدام للأمام. رح أرجع للون الفستان. شوفوا بنات أول غرزة أول حلقة مع آخر حلقة أخذهم مع بعض لحتى ما يتشكل فراغ ما بين بداية السطر ونهايته. أسحب الخيط وأرتفع سلسلة واحدة. في نفس المكان رح أشتغل عمود واحد. الغرزة اللي بعدها تزايد عمودين في نفس المكان. رح أكررها لنهاية السطر. غرزة أشتغل فيها عمود والغرزة اللي بعدها أشتغل فيها تزايد 2 عمود. أكمل للنهاية وأرجع لكم إن شاء الله. كملت السطر بنات. هون آخر شي عملت عمود
والحلقة اللي أخدتها في بداية السطر راح تكون آخر غرزة راح أشتغل فيها تزايد من 2 عمود. وهيك بكون انتهى عندي السطر الأول. على أول غرزة حشو، عفوا على أول عمود اشتغلناه راح أرتفع سلسلة بعد المنزلقة، منزلقة وسلسلة. الآن راح أشتغل سطرين ثابت بدون تزايد أو تناقص. كل غرزة راح تقابلنا راح نشتغل عليها عمود واحد. أكمل سطرين ثبات وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات سطرين ثابتة بغرزة العمود بلفة. على أول عمود رح نعمل منزلقة، رح أرتفع سلسلة في نفس المكان، رح أعمل غرزة حشو وأرتفع سلسلتين. الغرزة اللي بعدها أيضا حشو، سلسلتين حشو. رح يكون السطر كامل عبارة عن سلسلتين واللي بعدها حشو. رح أكمل لنهاية السطر بنات وأرجع لكم إن شاء الله. كملت السطر، هون آخر غرزة اشتغلتها اللي هي غرزة الحشو، راح أرتفع بعدها سلسلتين، وعلى أول غرزة حشو اشتغلتها في السطر راح أعمل منزلقة، أعدلها، بدون ما أرتفع سلسلة راح أقص الخيط على مسافة قصيرة. وهيك خلصنا من الفستان من تحت. الآن بنات راح أنتقل للحلقات الأمامية اللي تركتها عند القبة. نفس الشي بنات، أدخل السنارة في أول حلقة مع آخر حلقة لحتى أوازن السطر، ما يكون في فراغ ما بين بدايته ونهايته ويكون مائل. فالآن رح أسحب الخيط، خيط البداية رح أخذه معي تحت الشغل. في هذا السطر بنات رح نشتغل كالتالي: رح أرتفع سلسلة من مكاني وكمان سلسلة، يعني رح نرتفع سلسلتين. الغرزة اللي بعدها رح نعمل منزلقة، سلسلتين اللي بعدها منزلقة، وهكذا رح أكمل لنهاية السطر سلسلتين منزلقة وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات، وهون آخر منزلقة اشتغلتها رح أرتفع عندها سلسلتين، وفي الحلقة اللي أخدتها في بداية الشغل رح أدخل فيها سنارتي وأعمل فيها أيضا منزلقة، وخلص بدون ما أرتفع سلسلة رح أقص الخيط على مسافة قصيرة. بسم الله. وهيك خلصنا من باترون الفستان. أيضا شوفوا لي ما أحلاه. أعدل هي الآن. هيك خلص الحمد لله خلصنا. شوفوا ما أجمله. الآن بنات خلصنا من كل التفاصيل. قبل ما نبدأ في التشبيك بلون الفستان رح أعمل الفيونكة، دائرة سحرية وأرتفع 3 سلاسل، جوا الدائرة بنات رح أشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3، ورح أرتفع 3 سلاسل، وأيضا جوا الدائرة رح أعمل منزلقة. وهيك خلصت أول بتلة بالفيونكة. رح أرجع أرتفع 3 سلاسل، جوا الدائرة 3 عمود بلفة، ثلاث سلاسل، جوا الدائرة منزلقة، ونقص الخيط على مسافة شوي طويلة. خلصنا الحمد لله. الآن هاي خيط اللي قصيته اللي انتهينا عنده راح أخذه من جوا الدائرة للخلف، وخلص خلصنا. هاي الخيط راح ألفه هون في الوسط 3 مرات تقريبا ل4، وخلص راح أربط الآن الخيوط وأقصها. وهيك خلص الفيونكة صارت جاهزة. راح أتركها على جنب وراح نبدأ في التشبيك. دخلت خيط تطريز على الإبرة بنات، شوفوا على فتلتين هيك. الآن راح نكون الملامح. أتأكد إنه الخيوط على الطرف.
تمام. من الأسفل من الرأس راح أدخل الإبرة. وين راح أطلعها بنات؟ شوفوا، شايفين هاي أول غرزة من بعد؟ شايفين؟ شوفوا بنات، هاي العين في غرزتين ما بين العينين، صح؟ السطر اللي بالوسط يعني ما بين السطر هاد وهاد. يا رب تكون واضحة. راح أطلع الإبرة من هون، من بعد غرزة من العين. أسحب الخيط، أترك خيط في النهاية. راح أعد الآن 1 2 3. عديت 3 غرز، يعني بده يكون الأنف على 3 غرز، غرزة من هون للعين هاي وغرزة من هون للعين هاي، والثلاث غرز اللي بالوسط رح نكون عليهم الأنف. فالآن رح أدخل الإبرة وأطلع من مكان ما بدأت بأول غرزة. أسحب الخيط بهاي الطريقة، ورح أكون كمان خط، لكن ما رح أطلع من أول مكان ما بدأت، لا، رح أدخل الإبرة وأطلع من وسط الأنف، من وسط الغرزة. شوفوا بنات هيك، لحتى أكون الآن الخط هذا الطويل للفم. شوفوا، أدخل الإبرة من تحت هاي الخيوط، من تحت الخيوط نفسها بهاي الطريقة، وآخذ لتحت سطرين، 1 2. في وسط السطر الثاني رح أدخل الإبرة. الآن رح نكون الحاجب. هاي الغرزة اللي فوق العين، الغرزة اللي فوقها، هاي الغرزة أدخل فيها الإبرة. شايفين؟ يا رب تكون واضحة. أسحب الخيط، شوفوا ما أحلى الأنف. الآن رح أعد غرزة واحدة وأطلع لفوق سطر. اشتغلت الحاجب على هاي السطر ما بين هاد وهاد. طلعت الإبرة من هون، ما أدخلها من هون، لا، أدخلها من الغرزة اللي بالسطر اللي فوق، وأنتقل للعين الثانية. شوفوا بنات، هاي الغرزة المقابلة على طول للعين، أدخل فيها الإبرة. شايفين؟ شوفوا ما أحلاها، هيك ناعمة وبسيطة. حاولوا ترتبوا الخيوط. الآن غرزة، أطلع لفوق سطر، خلص أنزل لمكان ما بدأت وأسحب الخيط. وهيك بتكون الملامح بسيطة وجاهزة. شايفين ما أحلاها؟ الآن بنات رح أربط هاي الخيوط وأخفيها جوا الرأس. والآن بنات رح ننتقل إن شاء الله إلى التشبيك والخياطة. والآن بنات رح نركب الأذنين. هاي الأذن، شوفوا بنات، لحتى أعدل الشكل هون المائل، الغرزة اللي عملنا فيها منزلقة، في الغرزة اللي بعدها أدخل فيها الإبرة، وآخر غرزة اشتغلتها أدخل الإبرة من وسطها للطرف الثاني، وهيك أشد الخيوط لحتى يصير شكلها مستقيم. شايفين؟ والآن أطبق الطرفين على بعض بهاي الطريقة وأخيطهم، وهيك بكون تكون معي شكل الأذن. وهي صارت جاهزة. شوفوا ما أحلاها. وين رح أركبها بنات؟ شوفوا، هي عندي السطر الأول، السطر الثاني على السطر الثالث. شايفين؟
السطر الأول الثاني على السطر الثالث. هاي راح أدخل الإبرة، راح تكون على السطر الثالث. آخذ غرزة من السطر الثالث بهاي الطريقة وأسحب الخيط. والآن بنات راح أخيطها، شوفوا خلص ثبتناها بغرزة، راح أخيطها من الأسفل هيك بنات. راح آخذ غرزة من الأذن هيك، خلوها مائلة بإيدكم، خذوا غرزة من الأذن هيك بالعرض لحتى تكون الخياطة مخفية ما تكون واضحة من الخلف، واسحبوا الخيط وارجعوا خذوا هيك، خلوا الأذن مائلة، خذوا غرزة من السطر الثالث ونرجع ناخذ غرزة من الأذن بالعرض بهاي الطريقة. هاي الخياطة ما بتكون واضحة، شايفين ما أحلاها وجدا نظيفة ومرتبة. أرجع أخذ غرزة من الرأس أرجع لنقطة البداية والآن هاي الخيط اللي خلصت منه أدخله من نفس المكان اللي أنا عنده وأطلع من وسط الدائرة السحرية. هذا الخيط رح أكون فيه حلقة الميدالية بهاي الطريقة. هيك الأذن صارت جاهزة، شوفوا ما أحلاها، سهلة وبسيطة بنات، ما بياخد وقت خياطتها. رح أخيط أنا الأذن الثانية بنفس الطريقة وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات من خياطة الأذن الثانية، شوفوا ما أحلاها. الآن رح نركب حلقة الميدالية. صح تركنا هذا الخيط جوا الدائرة السحرية، بإيدي هيك أدخل سنارتي من السطر الأول، من برا السطر الأول لداخل الدائرة السحرية بهاي الطريقة، وأسحب الخيط منها وأرتفع 6 سلاسل. 1 بعد ما ارتفعت 6 سلاسل أسحب الخيط للأعلى وأرجعه على الإبرة بهاي الطريقة. بعد هيك بنات رح آخذ حلقة الميدالية دخلها على الإبرة، شوفوا بنات من برا الدائرة لجوا الدائرة دخل إبرتي بهاي الطريقة لحتى أكون الحلقة. أسحب الخيط، شايفين كيف صارت؟ كونت الحلقة. ولحتى أثبتها آخذ هيك طرف من السلاسل اللي بنفس المكان اللي أنا عنده، أدخل منها الإبرة وأسحب الخيط للمرة الثانية. أرجع أدخل الإبرة من برا الدائرة لجوا الدائرة وأنتقل للطرف الثاني، أيضا آخذ طرف السلاسل اللي بالجهة اللي أنا عندها. أكررها مرتين بنات. والآن خلص أروح لمكان ما طلعت الخيط الأول لحتى أربط الخيوط مع بعضها وأخفيها جوا الرأس. بعد ما تاخدوا الخيط شدوا الخيوط شوي هيك لحتى تتأكدوا إنها تكون ثابتة. رح أربط الخيوط بنات وأخفيها جوا الرأس. وهيك الملامح والأذنين وحلقة الميدالية صاروا ثابتين، شوفوا ما أحلاها وما أرتبها. الآن رح نخيط الرأس في الجسم بنات بنفس الطريقة اللي منخيط فيها كل مرة. رح أحط الرأس من الخلف والجسم من الخلف وأتأكد إنه الرأس في المكان الصحيح ما يكون مائل. والآن بنات رح آخذ الغرزة
اللي راح تكون مقابلة للغرزة اللي داخل فيها الخيط بهاي الطريقة، وأسحب الخيط. خياطة جدا سهلة. أنا بصراحة بحب مرحلة التشبيك عفوا بنات، بحب مرحلة التشبيك، هيك بحس إنه خلص الإنجاز على وشك الانتهاء. فالآن بنات رح يخيط بهاي الطريقة. غرزة الجسم رح آخدها بالعرض، وغرزة الرأس رح ناخدها من جوا لبرا بنفس الطريقة اللي بنخيط فيها بالعادة، ما في أي اختلاف. طريقة جدا سهلة وسريعة ونظيفة أيضا. غرزة الجسم رح ناخدها بالعرض، يا رب تكون واضحة بهاي الطريقة. وغرزة الرأس رح ناخدها من جوا لبرا، فقط على هاي الطريقة لنهاية السطر. كل ما تاخدوا 3 غرز تقريبا، اسحبوا الخيط منيح لحتى تكون الغرز متماسكة مع بعض. شايفين؟ غرزة الرأس من جوا لبرا، غرزة الجسم، الغرزة اللي أنا عندها، الخيط اللي موجود عندها أدخل فيه الإبرة مع الغرزة اللي مقابلها بالعرض بهاي الطريقة، وأسحب الإبرة. رح أكمل بنات لنهاية السطر على نفس الطريقة وأرجع لكم إن شاء الله. كملت بنات من خياطة الرأس، شوفوا ما أحلاها، شوفوا من الخلف نظيفة ومرتبة. الآن هذا الخيط قبل ما أنتهي ما رح أقصه، رح أنقله على إبرة طويلة كالعادة. شوفوا بنات، هاي الحركة لابد منها في الميداليات بالنسبة لإلي، فأنتوا كمان ما تستغنوا عنها، جدا تعطي جمالية للميدالية. شوفوا أنا ما بدي الرأس ضل هيك بارز، بدي إياه هيك يكون متداخل مع الجسم. فشوفوا الطريقة، أدخل الإبرة من مكان ما انتهيت هون لأعلى الرأس من الخلف، وأسحب الخيط. بعد هيك شوفوا كيف لما نسحب الخيط، بعد هيك بنات رح ألف الإبرة على الخيط بهاي الطريقة، وأرجع أدخلها من نفس المكان، وأطلع من أي مكان في الجسم، في القدم من تحت من الخلف بهاي الطريقة. أسحب الخيط شوي شوي. شوفوا كيف لما نسحب الخيط كيف الرأس رح يدخل في الجسم. رح أكررها مرة ثانية بنات للطرف الثاني. ألف الخيط على الإبرة بهاي الطريقة، أدخل الإبرة من نفس المكان اللي أنا عنده، وأطلع من زاوية الرأس من الخلف من الطرف الثاني. أنا اشتغلت الآن هون، رح أشتغل الآن هون، وأسحب الخيط بهاي الطريقة. شايفين؟ الآن رح أرجع أكررها، أدخلها وأطلع من طرف الثاني للقدم بهاي الطريقة. انتبهوا الخيوط ما تتشابك معكم، شوي شوي. أرجع أكررها للمرة الأخيرة من الخلف، وأطلع بشكل عكسي هيك من هون. خدوا غرزة بنات، لا تجرحوا الغرز بهاي الطريقة. شد الخيط. الآن رح أكررها من الأمام. شوفوا، ألف الخيط على الإبرة، أدخل من نفس المكان، وأطلع من الأمام من القدم من الأمام هيك. رح نشتغل اللي اشتغلناه من الخلف من الأمام. ألف الخيط على الإبرة، أدخل الإبرة من نفس المكان، وأطلع من زاوية الرأس من الأمام بهاي الطريقة. يا رب تكون الطريقة واضحة وتعتمدوها في ميدالياتكم، جدا رح تكون جميلة. ألف الخيط، أكرر للطرف الثاني،
شوفوا كل ما تسحبوا الخيط شدوه شوي بنات، لا تشدوا كثير حتى تكون شكلها متناسق. الآن راح أكررها على القدم الثانية. بهاي الطريقة. شوفوا كيف صارت، كانت هيك، صارت هيك متداخلة بدون أي مساعدة، شكلها جميل ومرتب. الآن خلص أرجعها للأعلى هون وأربط الخيط وأخفيه، وهيك خلصنا من تثبيت الرأس. شوفوا ما أحلاها، جدا مرتبة. الآن راح أخيط اليد بنات. دخلت الخيط على الإبرة. وين راح أخيطها؟ شايفين السطر اللي اشتغلنا فيه هون الكشكش؟ على طول تحته مباشرة راح أحط اليد في مكانها الصحيح، هيك أتأكد إنها شكلها مرتب. أخذ غرزة الجسم بالعرض بنفس الطريقة اللي منخيط فيها الرأس. أسحب الخيط وغرزة اليد من جوا لبرا. أنا شبكت اليد ب4 غرز حشو صح؟ الآن غرزة الجسم بالعرض، والغرزة الثالثة اللي هي لليد من جوا لبرا، غرزة الجسم بالعرض عفوا هيك، وآخذ الآن الغرزة الرابعة لليد، وهيك خلصنا ال4 غرز لليد. أسحب الخيط، أرجع أدخل الإبرة من نفس المكان اللي عملت عنده آخر غرزة، مع أطلع الإبرة بأول مكان عملت عنده أول غرزة، بهاي الطريقة لحتى يكون شكلها مرتب ومتداخل في الجسم. الآن هيك آخذ طرف من اليد، أرجع أدخلها من نفس المكان وأطلع من أي مكان في الجسم بالخلف بهاي الطريقة. هذا الخيط راح أتركه الآن لأني راح أثبت اليد الثانية بنفس الطريقة وأرجع لكم إن شاء الله. كملت من خياطة اليد الثانية. شايفين بنات؟ طلعت الخيوط من عند بعض، ربطت الخيوط وأخفيتها جوا الجسم الحمد لله. الآن آخر خطوة راح أثبت الفيونكة، راح أثبتها هون بهذا المكان. شوفوا ما أحلاها. الحمد لله رب العالمين، خلصنا. واللمسة الأخيرة أكيد راح أحط لها بلاشر هون، كمية قليلة على الخدود، وأيضا راح أحط لها على الأذنين. بهاي الطريقة. وهيك أرنوبتنا الجميلة صارت جاهزة. اكتبوا لي رأيكم في التعليقات بنات، حبيتوها؟ أتمنى أكون شرحتها بطريقة مبسطة ومفهومة لإلكم. البنات اللي حاليا بيشوفوني لأول مرة، ما تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لحتى توصلكم الإشعارات أول بأول. أي سؤال أو استفسار اكتبوا لي في التعليقات أو ارسلوا لي على رسائل الانستغرام، راح أترك رابط الانستغرام في صندوق الوصف، إن شاء الله راح أرد على الجميع. البنات اللي بيتابعوني حبيباتي الغاليات، ما تنسوني من لايك وكومنت، تشجيع ودعم لإلي على تعبي ومجهودي معكم. وشاركوا الفيديو مع أحبابكم ومعارفكم وفي جروبات التواصل الاجتماعي عندكم لحتى الفيديو يوصل لأكبر عدد من البنات. لحد هون وبحكي لكم دمتم في حفظ الله ورعايته. أهلا وسهلا فيكم، مع السلامة.